البنات، السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ على خير؟ اللهم لك الحمد يا ربي على كل حال. كلشي مزيان. غبرت عليكم البنات، وبغيت نطلع لكم اليوم الحد في العشيه. خليت هذا النهار هذا اول مرة وقيله غادي نقرر ناخذ نهار، عطيته لوليداتي، خرجتهم، ساريتهم شويه، لعبوا، شافوا الدنيا هكا مساكن. كنت شنو نقول لكم، الخدمة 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 على قبلهم، والله العظيم راه ربي شاهد على قبلهم كندير هذا الشيء هذا، وكندمر ما حد فيا ما يوقف. هادشي اللي كاين، الله يحفظكم. اليوم فيديو مختلف ان شاء الله الرحمن الرحيم. جبت لكم واحد الصديقة ديالي، واحد القناة ان شاء الله بغيت نشاركها معكم، ديال صديقه الطفوله، ما شاء الله تبارك الرحمن. دارت واحد المشروع، الله يسخر ليها يا ربي، الله يجيب ليها التيسير، ما شاء الله داكشي فن فن فن. وثيقوا بيا والله العظيم، يلا مؤخرا دارت، كانت قبل انا شخصيا كنت غادي نتقدم من عندها. اللي عجبني فيها البنات هو دوك les packs ديال الحاملات اللي كيكونوا تالفين شنو خاصهم وشنو. اتصلي بها مباشره، غتوجد لك ال sac، حقيبة الولادة من A حتى ل Z، فيها بيجامات ديالك، يعني كل ما يخص الام اللي غتولد وكل ما يخص الطفل ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يرزق كل محرومة يا ارحم الراحمين يا ربي، ويرزقكم الذرية الصالحة. وقلت لكم البنات عاوتاني عندها وما شاء الله la qualité، ماشي زعما السلعة ديال المغرب او لا لا، كتجيب السلعة ديال تركيا، qualité من داكشي الرفيع. عندها داكشي غزال غزال غزال، على ضمانتي البنات، على ضمانتي. هاد السيدة هادي كنعرفها، وتفرجوا في la vidéo كامل، كاين رقم ديال التليفون ديالها، فيسبوك، الانستغرام، كلشي راه حاطاه بالتفصيل. ودخلوا عندها القناة على اليوتيوب ان شاء الله وتفرجوا وشوفوا داكشي ما شاء الله. اللي كيبغي شي حاجة زوينة زوينه، بحال مثلا انا عندي جهاد واسماعيل وبكر، ثلاثة ديال الوليدات، نشري الباكر شي حاجة مليحة تيخليها تبارك الله كيلبس فيها هو وكيلبس فيها اسماعيل وكيلبس فيها بكر، فهمتوني؟ الا بغيتو شي حاجة اللي qualité زوينة نقية فنه، البنيتات الوليدات حتى ل 14 عام عندها، وحتى كل ما يخص النساء، les accessoires، داك الشيء راه الحماقة البنات. غير دخلوا عندها وان شاء الله والله ما تندموا. تابوناو من عندها وكتبوا لها، قولوا رجينا من عند بيت الفخامه. واقسم بالله العلي العظيم هي صديقه ديالي، انا اللي قلت لها صيفط لي فيديو باش ان شاء الله البنات يدخلوا عندك. وما شاء الله عندها داكشي يستحق يستحق، ما شاء الله داكشي غزال غزال غزال. وهذا الشيء اللي كاين، خليكم مع la vidéo. احبكم في الله، وانتظروا لي الجديد، انتظروا لي الفن، انتظروا لي، شوفوا شوفوا شوفوا، ما شاء الله جايبه لكم شي حاجة غزاله. راه غير finition كنفيني فيهم ونقادهم، غدا ان شاء الله نديهم المصبانه، يعني نحيد نقادهم. ما بغيتش هاد المرة هادي نجي لكم بشي حاجة ماشي هي هذيك، يعني ناقص قفطان، ناقصه هادي، ناقصه هادي. قلت نجي واخا راه كاين شي بياسات غنوريهم لكم ناقصين قفاطن، قبلوا عليا وصافي، هكا باش اللي ريزيرفاتها نصايب ليها القفطان، فهمتي؟ فهمتوا البنات؟ صراحة ما نكذبش عليكم، ال budget ديالي كامل خرجته، ما نكذبش عليكم، يعني ما بقاش عندي القدرة حتى يعني نمشي ونجيب القفيطنات ونجيب السيدات commander جلابه تخلصها صافي، راه القفطان ما تياخذش واحد الوقت طويل ان شاء الله. الله يفرحكم كاملين، ما تخلاوش علينا، الله يحفظكم يا ربي، وكنبغيكم بزاف. السلام عليكم ورحمة الله. انتظروا لي الفيديو الجاي، داكشي غزال ان شاء الله، وخليكم مع la vidéo، شوفوه لي حتى الاخير عافاكم، داكشي فن يستحق. اهلا وسهلا، دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناة ديالي. نعرفكم براسي، الاسم ديالي هاجر. المحتوى ديالي كنوريكم اي حاجة كتخص النساء في الملابس والمجوهرات وكذلك الاطفال. انا هنايا غادي نصور لكم بعض من المنتوجات ديالنا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. غادي ناخذ لكم لقطات في كل coin عندنا في البوتيك، ودخلوا القناة ديالي وغادي تلقاو مجموعة ديال الاشياء. اول بلاصة كتعجب الاغلبية هي الحوايج ديال les bébés. عندنا اي حاجة ديال les bébés، فالمراه فاش كتكون حامله كتجي كتقدى اي حاجة خصها. عندنا الطراقات، عندنا القماط، عندنا الصيكان ديال اللي كتدي معاها المراة للسبيطار، عندنا ال biberon، عندنا ليزار، عندنا الكواش، عندنا الكونه. المهم اي حاجة كتحتاجها المراة عندنا. انا هنا كناخذ لكم بعض اللقطات، وهنايا شوفوا هاد التقيشرات كيحمقوا، cute بزاف، هادو ديال تركيا. بالنسبة للملابس ديال les bébés فراه عندنا ديال تركيا، وراكم عارفين الجودة ديال تركيا، يعني احسن جوده هي ملابس تركيه او الصنع التركي. فحتى من ال biberon عندنا ديال تركيا. وراه كذلك كندير لكم حقائب ديال الولاده. دخلوا للقناة ديالي وقلبوا، فراه كيف قلت لكم فيها مجموعة ديال الاشياء، وحتى les commandes كنجمعوهم. كاينه المراة اللي كتكون vraiment تالفه، خصوصا الولادة الاولى او واخا تولدي حتى الثانية والثالثه، فديما المراة كتكون تالفه. فانا كنعاونها، كنجمع ليها الحقيبه، كتعطيني ال budget اللي كيكون عندها وانا كنجمع ليها، وكنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه. ف déjà جمعت les commandes وصيفطتهم للنساء، عجباتهم la commande، خصوصا اللبسات كيكونوا spécial، يعني القصة ديالهم او الثوب ديالهم كيكون شي حاجة زوينة. بالنسبة للاثواب اللي عندنا في الملابس فراه واحد مختلف على الاخر. مثلا هذا اللي كنصور لكم فراه قطيفه، غير الكاميرا ما كتبينش مزيان، قاش هنايا ما كيوصلش ليا ال ring light. عندنا كذلك باكات ديال الكادوات. المهم بيت فيه كلشي ما كتحتاج المراة. وكذلك عندنا العصري، هنايا كاينين العصري، كاين ديال المحجبات وغير المحجبات، كاينين الكيطمات. وهنايا عندنا مثلا هذه بقاو فيها جوج بياسات، كتجي زوينه، كتجي كسوه بال cape ديالها، راه ما كتجيش مزيره بالنسبة للمحجبات. دايرين فيهم حاليا تخفيض لحقاش بقاو جوج. عندنا كذلك كابات بالشكال، مثلا هذه كنصور لكم فيها اللور على شكل الدان والقدام الصوف. المهم العصري حتى هو يعني عندنا فيه كل شيء. وهنا عندنا les robes، للاسف الكاميرا عندي مع قلت لكم هنا مظلم ما كتبينش الحقيقة ديال الملابس، ولكن هاد les robes راه كيحمقوا. هنا كنصور لكم بلي راه made in تركيا. عندنا les robes شي حاجة واعرة ديال البنات ابتداء من عام. فانا ما بغيتش نصور لكم كل شيء، باش كل مرة نصور لكم شنو عندي. يكفي انكم تابوناو في القناة ديالي باش يبقاو يوصلكم الفيديوهات ديالي. مثلا هذه اللي كنصور لكم كتجي من اللور مجرجره، كتجي فنه. عندنا كذلك الكويرات ال première qualité، عندنا فيهم اللوينات ديال البنات وحتى ديال الدراري. هادو ان شاء الله غادي نصورهم لكم ب les détails في الفيديو اللاحق ان شاء الله. عندنا القبيات، عندنا les doudounes، وابتداء من 120 درهم، ابتداء من 120 درهم، la qualité ديالهم واعرين. كذلك عندنا الاحذية لا للبنات ولا للدراري، شي حاجة زوينه. هادو راه لا صورتهم لكم، عليهم طلب كثير. دخلوا القناة وشوفوا اللوينات اللي فيهم و la qualité ديالهم، وحتى هما راه دايرين ليهم تخفيض مع راس العام. وعندنا كذلك les Uggs زوينين، ما كيخنازوش وما كيديفورماوش، كيبقاو هما هادو ديال الكبار. كذلك عندنا حتى ديال البنات الصغار. المهم اي حاجة كيف قلت لكم، لا ديال البنات الصغار وحتى ديال البنات الكبار، حتى بالنسبة للبنيات فراه يعني عندنا كلشي ديالهم. اما الدراري فعندنا حتى ل 14 سنة كنديروا الحوايج ديال الدراري، مثلا التجينات او الكيطمات او القبيات حتى ل 14 سنه. اما البنات فراه عندنا جميع الاعمار. وعندنا حتى الصيكان، عندنا تشكيله كبيرة ديال الصيكان. انا هنا فقط عطيتكم يعني شكيلات، اختاريت لكم واحد 5 ديال الصيكان من مختلف الاشكال باش تاخذوا فكره، صغير كبير. فيه مثلا بحال هذا راه فيه 3 اللوينات او 4 على حساب شنو كيبقى لينا. جاي مستيلي والجلد ديالو زوين، ماشي داكشي اللي كيتقشر، كيتلبس مع العصري او كذلك مع الجلالب. انا هنا كنحلو لكم باش تشوفوا من الداخل كيجي زوين. كاين اللي كبير كاين اللي صغير. المهم اي حاجة بغيتو غادي تلقاوها ان شاء الله عندنا. وكذلك عندنا القشرات، عندنا الليبات. بالنسبة لهادوك فراه كنحطهم لكم في ستوريات في الانستغرام وفي الفيسبوك باش تشوفوهم، يعني ما كنبغيش نحطهم هنا في يوتيوب. وراه كنحط لكم ديما ستوريات في الفيسبوك او الانستغرام، تا هو غنخليه لكم باش تابوناو عندي ان شاء الله. وكذلك عندنا البلاكيور كيحمق، راه اخر مرة صورت لكم فيديو، تباعوا، صيفط des commandes للنساء. فبالنسبه للسيكان فراه عندنا جميع اللوينات ديال السيكان، وحتى هما ان شاء الله غندير لكم عليهم فيديو منفصل بالنسبة باش تزيدوا تكتشفوا الاشكال اللي عندنا. ومثلا هذا كيجي vraiment صغيور. كنخرج موضة واحد الوقيته. انا هنا نسيت ما صورت لكم هاد اللبسات ديال الوليدات والبنيات، راه déjà حطيتهم لكم حتى هما في فيديوهات. المهم كل مرة كنحط لكم شي حاجة باش تعرفوا شنو عندنا كلشي. كذلك عندنا السوتيامات، عندنا les chemises de nuit ديال النساء، يعني les grandes tailles ابتداء من la taille 36 اصغر taille كاينه، سمحوا لي 34. عندنا les chemises de nuit ديال النساء، يعني les grandes tailles ابتداء من la taille 36 اصغر taille كاينه، سمحوا لي 34 اصغر taille كاينه. المهم عندنا كذلك البيجامات حتى هما غادي نصورهم لكم، وراه déjà صورتهم لكم حتى هما في القناة. انا كنقول لكم مرحبا بكم في قناتي، تابوناو الا بغيتو تكتشفوا المزيد من الفيديوهات اللي معايا. ان شاء الله يعجبكم المحتوى ديالي. الاثمنه جد مناسبة، وكذلك توصيل راه لجميع المدن المغربية. بالنسبة للبيجامات فراه عندنا الاشكال والانواع فيهم، عندنا ديال 3 pièces، عندنا ديال 2 pièces، عندنا بال peignoir، عندنا بلا peignoir، عندنا طوال، عندنا قصار. المهم اي حاجة عندنا، حتى ديال البنيات الصغار ديال فصل البرد ابتداء من 80 درهم. la qualité top، واعرة la qualité ديالهم. دابا دايرين لهم تخفيض ابتداء كيف قلت لكم من 80 درهم البنات والدراري. هنا كنصور لكم حتى ال plaqueur، عندنا ال plaqueur كيحمق. مثلا هذا الخاتم انا اللي دايرة ديال ال mariage، وحتى هذاك الدبليج حتى هما plaqueur ما كيخسروش. مثلا هذه كيجيو هكا عقيق ثلاثية فنين حتى هادو. المهم ال plaqueur حتى هو عندنا les ensembles فيهم غزالين. المهم بلا ما نشكر لكم حاجتي نخليكم نتوما تشكروها. انا كنقول لكم تهلاو في راسكم، وشكرا لكم ومرحبا بكم عندي في قناتي. وكنقول لصاحبتي راضية شكرا لك والله يسخر لك.